يا الاخوان، السلام عليكم. ان شاء الله اليوم غنجربوا اول vlog ديالنا sur YouTube ان شاء الله. ما كنتواجدوا في السوق ثلاثاء الخميسات، السوق الاسبوعي. شاقي الطابليات كاين، كلشي كاين. الوزرة الدراسية فين اخويا؟ الوزرة؟ الوزرة الدراسية. ياك كاين الثمن زوين ولا لا؟ لا، الثمن ويلي. الثمن غزال. كاين en face فين كيتباعوا الزرابي. تحياتي. تحياتي مول الحوت، تبارك الله عليكم. تحياتي. هيا هكاك العشبه في البلاد، فين العشبه في البلاد؟ تحياتي. حسين احسن خويا حسين. الله يحفظكم، الله يحفظكم. اللي عنده ياكل، اللي ما عندوش غياكل. اللي ما عندوش ياكل داكشي اللي ياكل. تبارك الله السمك، تبارك الله الدراري كاملين. فين ما نجيو ضروري عند خالتي زهره، كتبيع المسمن الملوي داكشي ناضي في السوق ثلاثة. مشمن هاد الملوي هاد. رحم والديك. صباح الخير عليكم. حنا كنتواجدوا دابا في السوق هنا ديال الخميسات. شوف المعقدات تا هما كاينين، ها هما المعقدات. كاين البيض، كاين الحوت اخوتي، كاين المعقوده، كاين الزعلوك، كاين بطاطا، كاين باربا، كاين الطماطيشه. اللي حبيتو مرحبا، اجيو عندنا مرحبا بكم. هنيا تبارك الله هذا العنب والله الا حلو. بالنسبة للجوطيه اللي كتكون حدا السوق ديك الجهة اللي من ليه، دابا رجعوها في هاد الجهة هادي. هاد الجهة هادي فين كاين السبيطار اللي باقي ما كملش، هنا فين رجعوا الجهة ديال الجوطيه. هادشي اللي كاين. تحياتي. عصر ديال الرمان، اول مرة نشوف. انا برا، انا برا الحاج. انت كلشي لازم.